السلام عليكم. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله من كارفور اللي تحل في المول الجديد اللي كاين في هرهوره. غادي نشوفوا التخفيضات اللي كاينه في الخضر وفي الفواكه وحتى هاد المعينات اللي جايبين، وغادي نشوفوا حتى اللحوم. واول حاجة ان شاء الله نبداو بها هي الصلاة والسلام على الحبيب، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد. الخيار ب4 دراهم ونص، وكاينه المطيشه بالثمن ديال 7 ديال الدراهم، الفوته كاملين ب9 ديال الدراهم، والدنجال ب10 دراهم، الفلفله الصفراء ب14 درهم ونص، وخيزو ب7 ديال الدراهم. عندهم البطاطا الحمراء والبيضاء ب7 ديال الدراهم. الخيزو ما عقلتش واش قلت ولا لا، المهم خيزو ب6 دراهم ونص. وعندهم حتى البصله، كاينه البصله الفاسيه والبصله الحمراء ب6 دراهم و95، يعني 7 ديال الدراهم. وعندهم الفقوس ب17 درهم، والملفوف الاحمر ب11 درهم، وحتى المكور، الشيفلور عفوا، حتى هو ب 11 12 درهم. وكاينه الباربه ب4 دراهم ونص. وبغيت نوريكم القليل من الاثمنه ديال الفواكه. التفاح ب 27 درهم، وكاين الاجاص ب 45 درهم. هذا البعويد مستورد، وكاين ديال البلاد ب 24 درهم ونص. وحتى لهنا بلا ما نزيد نكمل لكم، الاثمنه ديال الفواكه حتى هي طالعه في السماء. نشوفوا التخفيضات اللي كاينه في الزبده. كاينه بدويه 200 غرام والثمن ديالها 19 درهم عوض 27 درهم، وكاين تخفيض في 200 غرام ديال الجودة بلاصة 20 درهم دابا ب 17 درهم. وكاينه الجبال 200 غرام والثمن ديالها 18 درهم عوض 21 درهم. وكاينه بدويه ديال نص كيلو 53 درهم عوض 73 درهم، وكيلو كان قبل ب 136 درهم ودابا ب 120 درهم. الزبدة ديال سنترال حتى هي فيها تخفيض، كيلو اللي كان الثمن ديالو 110 دراهم دابا ب 89 درهم فاصل 95 سنتيم، وديال 2 كيلو اللي كانت ب 245 درهم دابا ب 220 درهم. كيلو ديال الزبدة ديال الجودة فيه تخفيض زوين، قبل كان كيلو ب 100 درهم دابا ب 77 درهم. وكاينه الماركة ديال الجبال، زبدة مبستره فيها 82% من المادة الدسمه، والثمن ديالها قبل كان 110 دراهم ودابا ب 74 درهم. وكاين هاد ال pack promo الثانية بنص الثمن من الماركة ديال لذه، وزوج ديال نص كيلو، نص كيلو يعني كيلو ب 20 درهم عوض 23 درهم. 50 ملل من كريمة الطبخ ديال الماركة ديال بريزيدون كان قبل ب 40 درهم ودابا ب 27 درهم. 8 ديال الياغورت من الماركة ديال الشرقي الثمن ديالهم عوض 20 درهم 14 درهم. وكاينه حتى الماركة ديال دانون، 8 ديال الوحدات كانوا قبل ب 20 درهم دابا ب 16 درهم. وحتى هاد كريم ديال الشرقي حتى هو ب 14 درهم عوض 20 درهم. كاين بيرلي، بيرلي حتى هو كانوا 4 ب 23 درهم دابا ب 18 درهم ونص. حتى بيرلي ديال طعم الفراوله حتى هو كان ب 23 درهم ودابا ب 18 درهم. نشوفوا الثمن ديال الفرماج. هذا الفرماج من الماركة ديال ايدام فيها 900 غرام والثمن ديالها 119 درهم عوض 137 درهم. هذا الجبن اللي كيجي هكا في القرعة ديال بوك الثمن ديالو قبل ب 18 درهم ودابا ب 11 درهم. وكاين تخفيض في هاد العصايات ديال السوريمي اللي الثمن ديالهم كان 25 درهم ودابا ب 15 درهم. وكاين تخفيض زوين في هاد السطيله ديال crème cheese اللي كيصلح للطبخ والدهن، فيها كيلو والثمن ديالها 35 درهم عوض 60 درهم. كاين تخفيض في القرعة ديال النوتيلا اللي الحجم ديالها كبير ديال 650 غرام ب 72 درهم عوض 86 درهم. ودابا غادي نديكم نشوفوا الاثمنه ديال la dinde عندهم في كارفور. الصدر ب 49 درهم، وعندهم حتى ال cuisses ب 47 درهم، وحتى الفخاد اللي كيجيو التحتانيين ب 32 درهم. نشوفوا اللحم، الاثمنه ديالو حتى هو طالعه، والثمن ديال الغنمي 139 درهم. غادي نشوفوا هاد الكويسات اللي كيجيو 3 ديال الكيسان بهذا الشكل زوينين للعصير، والثمن ديالهم 20 درهم وقبل كانوا ب 30 درهم. وغادي نشوفوا هاد القريعه مع الكاس ديالها اللي كيحمقوا، انا عجبوني، الثمن ديالهم حتى هما 20 درهم عوض 30 درهم. وكاين عندهم هاد الكويسات اللي كنشوفهم بزاف، ولكن هادو عجبني الزجاج ديالهم كيلمع، 12 كاس كانوا قبل ب 169 درهم ودابا ب 89 درهم. وهاد الكويسات اللي كنقدروا نقدموا فيهم les glaces او لا حتى اي dessert، 3 حتى هما ب 19 درهم عوض 30 درهم، وحتى هادو عجبني الثمن ديالهم. كاين هاد الفازة اللي الثمن ديالها 40 درهم والحجم ديالها كبير، الثانية اللي معاها صغيرة عليها شي شوية والثمن ديالها 35 درهم. نشوفوا المواد التنظيف. Dossier الثمن ديالو 13 درهم، وكاين هذا اللي بالعطر ديال العود حتى هو 13 درهم. كاين ABC اللي كيدير فيه 3 ديال اللترات ب 29 درهم. نشوفوا هذا العرض ديال الطون اللي كيجيو 3 والثاني gratuit ب 47 درهم. وكاينه هاد الماركة الثانية ديال الطون 5+1 يعني 6 القطع ب 50 درهم. كاينه هاد الذرة المعلبه اللي بدون سكر مضاف 3 الوحدات ب 42 درهم. مسحوق غسيل الملابس من الماركة ديال زين 2 والثاني ناقص 50% ب 80 درهم، كل واحد فيه 3 ديال اللترات يعني 6 لترات ب 80 درهم. ورق المطبخ هذا اللي جا في اللون الاصفر الثمن ديالو 19 درهم، وكاين هادو ب4 الثمن ديالهم 22 درهم. سائل غسيل المعينات ب 11 درهم من الماركة ديال ماكسي. صابون liquide ب 14 درهم هاد الماركة، وهاد الماركة اللي جات الفوق ب 15 درهم فيها تخفيض. الماركة ديال الطوس اللي معروفة ب 18 درهم، وكاينه ارخص وحده هي هاد الماركة ديال Compact اللي فيها نكهات كثيرة وكتبدا من 9 دراهم حتى ل 12 درهم. gel douche من الماركة ديال الطوس فيه تخفيض، كان 42 درهم دابا ب 32 درهم. كاين تخفيض زوين في هاد gel douche ديال لوكس، الثمن ديالو كان ب 41 درهم ودابا ب 30 درهم. وجوج من هاد gel douche ديال La Petite Marcelle الثمن ديالهم 39 درهم عوض 44 درهم. وبانوا ليا تخفيضات في خصوص هادشي اللي كيصلح للرجال. Gillette après rasoir الثمن ديالها 53 درهم عوض 67 درهم. après rasoir من Nivea Men الثمن ديالها 79 درهم عوض 89 درهم. les déodorants حتى هما فيهم تخفيضات، Nivea 33 درهم واللي حداها ب 35 درهم، و Rexona ب 30 درهم، واخر وحده ب 22 درهم. نشوفوا هاد ال pack ديال الطوس ب 25 درهم هادو بجوج. pack فيه lingettes معاه هاد الحفاضات ديال بامبرز الثمن ديالهم 125 درهم، فيهم 46 وحده وقبل كانوا ب 166 درهم. واخر حاجة هي هاد البرومو فيها جوج ب 35 درهم. الا وصلتوا حتى لهنا هذه هي اخر الفيديو، حاولت نعطيكم فكرة على شنو كاين في كارفور جديدة اللي جات في هرهوره. واللي كيشوف القناة ديالي لاول مرة، قناة مع شيماء اختصاصيه في العروض اللي كتكون في الاسواق والاسواق الكبرى. نتمنى اللي كيعجبو هذا النوع ديال المحتوى يفعل زر الجرس باش يوصلوا دائما الجديد. ولا وصلتوا حتى لهنا نشوفكم على خير، بسلامه.